اللي قلبه صافي صاروا معدودين. نحن يلي شتتونا نحن مين، اللي قلبه صافي صاروا معدودين. الطريق افتح ابوابه خاوة، نفض الغبار اللي خفى الملامح. عايش بعزلة جرحي فيها تداوى، يا اخي تعلم هذا كوكب مصالح. اشتقت لحالي واشتقت لإلكم، اشتقت لعيلة. اهلا وسهلا فيكم حبايب القلب، مرحبا فيكم بفيديو جديد. فيديو اليوم احلى من فيديو البارحة. اليوم عنا اسماعيل تمر. يلا خلينا نبلش. اللي قلبه صافي صاروا معدود. حبايب القلب، وهلا بنبلش بالغنية. خلينا اول شيء نخلطش السماعات. يلا خشلنا على الفيديو. دقة الفيديو اوكي، لا ايوه 1080. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا كيف الشبيبة، بعرف اغلبكم كئيبة لانه بعد كل ضحكة عم تجي ضريبة. ليك كيف الشبيبة، بعرف انكم كئيبة. اسماعيل حزنان كتير. اول شي اسماعيل بحب اقول لك الله يرحم والدك ووالدتك يا رب، وان شاء الله الله يجعل مثواهم الجنة يا رب. الله يسعد لي قلبك يا رب. هالفيديو بس انه فيديو هيك تعبيري، انه انا عم بعطي رد فعلي على الاغنية. طيب حبايب القلب منبلش. هيك ما بتوقف عليك، فقوم وقاوم لو تعبت، تذكر اللي فيك، تذكر انك لو ما قمت ما حدا بشيلك، تذكر انك لو ما قمت ما حدا بشيلك، الا دعوة الام الحنونة اللي بتدعي لك. كرمال اقوم لتفرجيها انك منكسر، ما في جرح الا والاله بينجبر. قسي راسك الدنيا بدها خشن، ما قسي راسك الدنيا بدها خشن، حاول تسرح وتتهاون فيها بتندفن. هون ما في رحمة عملوها ساحة قتال، كله بده ينهي كله يابا ضاعت الرجال. البوصلة واضحة لكن نحن لي مغيبين، منغوص بال reels يا اخي بشر مخدرين، والطبيب النفسي ما قدر يفهم عن نفسي، فما لي الا داوي نفسي بنفسي. اللي قلبه صافي صاروا معدودين، نحن يلي شتتونا. هذا أكثر مقطع أثر فيني. اللي قلبه صافي صاروا معدودين، فاجئ من الفيديو. نحن مين؟ نحن يلي شتتونا نحن مين؟ نحن يلي شتتونا نحن مين؟ نحن يلي شتتونا نحن مين؟ نحن مين؟ نحن مين؟ نحن مين؟ ارسم الطريق افتح ابوابه خاوة، نفض الغبار اللي خفى الملامح. عايش بعزلة جرحي فيها تداوى، يا اخي تعلم هذا كوكب مصالح. اشتقت لحالي واشتقت لإلكم، اشتقت لعيلة داري فيكم وتجمعكم. اذا قسي الوطن خلوا الاهل وطنكم، حتى انت ما لأسرة بيسلبوها منكم. مغيبين بالله قوموا، انا اللي قبلكم عانيت لكن انتصرت. مغيبين بالله قوموا، واللي بيقول لك ما حتكون قل له فشرت. خليك صلب لو تعبت، العزلة استراحة فيها. افهم النفس لتعرف انت مين، من القلب بصيرة بتشعرك براحة، بتعرف انه لين القلب محمي لو بعد. نارية نارية الخفية. اللي قلبه صافي صاروا معدودين، نحن يلي شتتونا نحن مين؟ ان شاء الله ما يكون علينا copyright، اترك الصوت مثل ما هو. اللي قلبه صافي صاروا معدودين، نحن يلي شتتونا نحن مين؟ نحن مين؟ اللي قلبه صافي صاروا معدودين، اللي قلبه صافي صاروا معدودين، نحن يلي شتتونا نحن مين؟ الله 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 يا اسماعيل تمر يا ملك الراب انت. كيف الشبيبة، بعرف اغلبكم كئيبة لانه بعد كل ضحكة عم تيجي. اسماعيل تمر، اسماعيل تمر يا على الغنية شو دمار. غنية كتير قوية، كتير نارية، كتير اسطورية. اسماعيل تمر تستحق رصاص، تستحق ما بعرف شو بدي احكي. هذا البني ادم لازم يعطوه جائزة الراب، جائزة افضل مغني راب. شيلوا لي المطربين كل هدول طالعين جداد. هذا البني ادم ملك الراب ابا عن جد، هي من الاخر انا بحكي اياها. okay حبايب القلب، لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. لا تنسوا رابط قناة ريمس قادم بال description. تشاو. كيف الشبيبة؟ بعرف اغلبكم كئيبة، لانه بعد كل ضحكة عم تجي ضريبة.